الحكم الثاني، صورتك تشيلينها، تحطين صورتي مكانها يومين. طب والتوثيق؟ حرام. خلاص خلاص guys، بنفذ حكم الصورة وتعدي الجولة. شو بتنبي؟ ايه، بنفذ حكم الصورة. عجبك يا انطر ال double. عجبك كيف؟ يرحم لي امك، انطر ال double، لا تستهبلين نارو. اي، مو صورتك، مو قلت لي؟ خلاص، والله مو حلو اللي قاعد تسوينه، والله العظيم مو حلو كلش والله. على فكره، تدري اني انا اتنرفز، صح؟ تدري اني انقذ. ترى والله مو حلو اللي قاعد تسوينه، اقسم بالله مو حلو. طيب، انا مو حطيت صورتك. قاعد اتكلم جد، والله مو حلو اللي قاعد تسوينه. طيب، اموت. بطني.